السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. ان شاء الله غنصايب معكم واحد الحوته، ها هي غير في الكوكوط بالخضر، كتجي رائعة ودغيا توجد معكم. هاي اللي ما عندوش الطاجين او اللي ما عندوش الفران، هذا في الكوكوط دغيا كتوجد. ها هي، شوفوا، ها هي تبارك الله. هانتوما غادي نقسمها على جوج وندير لها الشرموله، الشرموله المغربيه. عندي هنا الثومه والقزبور والمعدنوس مدقوقين، عندي هنايا شوية ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البصل، شوية ديال المليحه. هاد الشرموله عاد حتى الاخر غادي نزيد واحد العطريه نتاع الكفتة كتجي رائعة في هاد الحوت. ان شاء الله انا نقطع هاد الحوته ونشرمل هاد الحوته ان شاء الله ونكملوا الطريقه. شرملت هاد الحوته، غادي ندوزو نديرو خضر. ندير هنايا واحد البصيله مقطعه دواور، نديرها في القاع ديال الكوكوط. ندير هنا الجزر مقطع حتى هو دواور، هاد الجزر رقيق بلدي عندي هنايا. كندير البطاطا حتى هي مقطعه دواور. كندير حتى الفلافل، فلفله غير خضرة حمراء ما بقاتليش، غير وحيده صغيرة. كندير هاد المطيشه محكوكه من الفوق. ندير واحد شوية ديال الزيت، غير شوية ما تكثروش. صافي، هاد الشرموله اللي بقات لي غندير فيها شوية ديال الماء خويا من الفوق. نتوما فاش درت هاد الخضر، درت ديك الشرموله، زدت عليها شوية ديال الماء ودرتها، زدت واحد البطاطا ما جاتني قليله، زدت واحد الوحيدة ودرتها من التحت، هي تحت الحوت. صافي، غادي نزيد دابا. نتوما الا بغيتو الحار ديروا الحار. انا درت هاد الحامض مصير واحد جوج طريفات. غادي نزيد واحد المعلقة صغيرة نتاع العطريه نتاع الكفتة، ها هي عرفتي كتجي رائعة تبارك الله. ها هي كتجي في هاد الوصفة ديال الحوت كتجي واعرة. صافي، كنزيد واحد كويس ديال الماء. هاد الاكلة هادي كاع ما كنقليوها، صافي كنحطها مباشرة فوق البوطه ونخليها طيب. هانتوما شوفوا تبارك الله كي جا هاد الحوت، شوفوا الصلامي كي جا معلك، الصلامي جا غزال ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. هانتوما الحوت شوف كيجي يا سلام طايب دغيا دغيا، خفه زربان دغيا توجدوا غدا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ويعجبكم بارطاجيو مع الحباب والصحاب. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.